يا صديق. ها حبيبي. يا ابوي بسرعه عبي ب 10 هي 91 لا تطول فيها هي عبي. عبي ب 10. يا ابوي ايش بك على المسكين ده؟ يا ابوي اهدالي انت كمان يعني ما تعرف الرفقه ديل؟ اكلوا البلد. مره دحين مسوي تدافع عنهم. اهدالي بالله. حبيبي قاعد يشتغل يكد هذا. يا حبيبي اقول لا تناهلنا ولا شيء امسك فلوسك قاعد تخارج مننا ايه. السلام عليكم. وعليكم السلام. ايش فيك زعلان حبيبي؟ هذا نفر ما في احترام، هو يقول رفيق. خلاص حبيبي انت ما في زعلان، عبي فل خذ الباقي، الله يعطيك العافيه، هديه هذا. ولا تصعر خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.